السلام عليكم. شلون احوالكم؟ شلون صحتكم؟ شلون صحتكم؟ شلون احوالكم؟ شلون الصحة؟ شلون الاحوال؟ السلام بعد ما تلحق السلام. السلام عليكم. السلام. شلون صحتكم؟ شلون احوالكم؟ يا الله. عمامي يا شبل بكل مسمياتكم الكريمة، بكل هذه القامات الكريمة. احنا اليوم دعونا عمامنا الجياد وصاروا مع اليوم الرابع حقيقة وياي، يعني شبه حاجزين. وانا اليوم عندي مشي يشهد الله الزهيرية داعيني لديانة بني حسن عمامي، قضية دهس. بس انا امون على بني حسن وقالوا لي عمامنا زياد، اي والله قالوا لي، قلت لهم لا بالله مشيت بني حسن نعيفها ونجي مشيت ال شبل. لو ما يعرفون الي مكانه عند ال شبل ما يضربون. صار 7 ايام الناس يعني حاجزين وقايلين ما نريد لا منا ولا منا. فعمامنا ال شبل الكرام، احنا اليوم سدولة آل زياد، على الغزي، على الشبيل، على بني حسن، على السادة، على كل عشائرنا المسميات الكريمة متداخلين بيناتنا. اليوم آل زياد مشوا على آل شبل، وباكر آل شبل يمشون على بني حسن، وباكر بني حسن يمشون على زياد، وهاي الأمور تدرون بها. واحنا الناس اللي يسمونا اجاويد، يسمونا مندورين بهاي القضية، من نجي مثل ما احنا دعونا آل زياد ونشحرج ونصيح ونطالب ونعالج ويا زياد ويا شبل، كذلك من يدعونا آل شبل هم نفس الحالة، هم نصيح ونشحرج وكذا من اجل غاية واحدة هي الرضا واصلاح. احنا اليوم اذا ما حصل الرضا شو يصير وراه؟ يصير خراب. فاحنا اليوم الله يحاسبنا من منطينا وجاهه في المجتمع، والناس تحاسبنا، يقول لك انت ابن اجواد من ما مشيت وياي ومن ما سولفت والقضية ما حليتها وصارت وراها فتنة، صارت وراها مشكلة. هسه هي هاي القضية اللي انا سمعت فيها قضية رجع لي ورا، رجع لي ورا، ابن ديوان قاعد صار شوي يعني قضية هذا الطق وهذا الجتل وهذا كذا، شنو سببها؟ يعني سببها قضية بدت بسيطة وانتهت بمشكلة اكبر. هسه هاي القضية اذا ما احنا شوي نتعب عليها وعمامنا الشبل شوي يساعدونا بيها، هم اذا ما تتخيط هم تتوسع الى قضية اكبر. احنا من نضغط عليكم ونطلب من عندكم، نطلب من عندكم لصالحكم ولصالحنا والصالح اللي جاي هنا ويانا. احنا اليوم تحت ولاية امير المؤمنين. اليوم احنا مدينة امير المؤمنين، مدينة التسامح، مدينة المحبة، يعني احنا نعتبرها عاصمة الشيعة. فإذا كانت باقي المحافظات أو باقي العشائر البعيدة عن النجف وهي صعبة وغير متسامحة، لا عكس، لازم النجف تكون قدوة لكل الناس. احنا اليوم منا أمير المؤمنين، منا مسلم بن عقيل، منا الحسين سلام الله عليه. فاحنا اليوم جايينكم باثنين، واحدة من عندي نعزيكم ونطيب خاطركم، والثانية جايين نرضيكم بما انتم ترضون به، بس حسب الضوابط وحسب القواعد وحسب المحيط اللي احنا عايشين فيه. فنسال الله عز وجل ان يبرد خاطركم ويرحم المرحوم برحمته ويسكن فسيح جنانه ويطيب خواطر اهله واخوته وعمامه واصدقائه. وان يا عمامنا احنا اخوتكم، الزيادي او الغزاوي او اي واحد من يجيبنا يسكت ما يقدر يسولف، لان احنا نسولف بمكاننا. فاحنا نقول هل الله بينا، احنا اخوتكم، احنا عمامكم، احنا اصدقائكم، احنا جيرانكم، انه تسهلون علينا ولا تتعبونا، واحنا هم مو سهلين، هم نتعبكم، هم نضل وياكم منا ل 12 بالليل، ما نقوم الا نرضيكم. ونترك الحديث وللحديث بقية اذا عندكم حديث او 20 لكم خامس دليل. مدرسة السادة والأيام احنا نقول بكم خير والدليل على ما طلبتوا هذا. بشرى بشرى، لان ندري هذا شبل الجاويد وهذا اللي ان شاء الله عندهم هنا. سهل سهل، مثل هاي الوالد سادتها يا جاويد. سهم وسم الله بيهم ولو همدمهم وعند الملايين اللي جاوز. أهل العطوة سيد وارد والسيد سيد عباس والشعباوي لهم 15 مليون ذولا تعرفهم. حق السادة؟ لا لا بقيت حقهم 15 10 للي جاوز و15 للعطوة. كثر يصير؟ حسبون 80 والله ايش كثر يعني؟ 80. ولم يرى المؤمنين. السلام الله عليكم. انتم ولايته تحت جناحك اكثر من السادة. عم امير المؤمنين نطير واحنا ورقابنا ما الله بعد انا نفيته بالديوان 10 ملايين امير المؤمنين، احنا بولاية امير المؤمنين. قضية الشديد لو تطلب هي قليله ولا صح، بس احنا شنو؟ احنا مشكلة ذاك اليوم اجوا يمي عنزه، واحد من عمامنا بن حسن صارت عركة، عنزت عركة وبيناتهم ضربوا شيله تعور قصصوا مصارينا وما صار فيه. هسه انا قعدت ويا بن حسن، المشية صارت يمها الجريمة على اهل هسه مو بالمضيف. قلت لهم عمي والله انا ما اعرف اقعد، انا يوميا رايح للسلف ويطوني، والله ما اعرف افصلها، لكم وحده من الاثنين، لو تاخذون فلوس انا ما احضر، لو ما تاخذون فلوس انا احضر. قالوا لا بالله بكيفك. والله العظيم من قعدت بالمشي استحي اتعامل ويا هاي الكرماء الجاية كذا، اقول لها لي مليون، اقول لها لي 500، اقول لها لي مليونين، قضية وياي انا اشوفها، لكن انا من يدعيني شخص باي قضية اطالب واصيح واتعارك وامون على بالقضية، ليش؟ لان هو داعيني يريد مني اسولف، هو ما يقدر يسولف. فاحنا وصلتوا انتم الى 70، احنا ال70 ويانا شغل هواية، واحنا جايينكم من سادتنا من جاويد هاي الكرماء من الاسلاف الكريمة. احنا ما اريد باسم ابو قسوة، ولا اريد باسم بني حسن، ولا اريد باسم واحد، اريد باسم هالمشيه بسادتها وجاويدها. تعطونا حقنا، واذا ما اعطيتونا حقنا نظل قاعدين وياكم وهذا قاعد يما شنو قاعد. احنا ابو علي وابو علي وابو حسام وابو امير نريد الحصة الخاصة مو العامة. شنو هسه العامة؟ انا خل ابو علي خل ابو علي. ايه احنا اكو رقم. نعم نحن متفق عليه، هذا بينك وبين الزيادي مو بيني وبينك. لا بيني وبين الزيادي. ايه هذا احنا يوقف بس الزيادي واحنا متفق، احنا قلنا لك الفرات الاوسط. هذا متفق الرقم متفق عليه. الرقم ما في تنازل. ليش ما في تنازل؟ لاسباب شخصية الفلوس ما فيها تنازل لو تقصد. لا لا الواصلين الرقم إليه. فاحنا هسه هذا الحكي لله وحكينا، واحنا ما نريد يعني حتى نتعبكم ونتعب رواحنا. احسن اذا نظل ننزل لي 5. لا انا قلت لك الكل ننزل لي كل هذه، احنا حتى نوصل للرقم المتفق عليه بين ذوي المقتول، يعني بين هذا الولد الميت واهله وشيخهم اللي موجود. شنو المتفق عليه؟ اذا قلت ما اعرف بعد ماكو كلام بعد اخر. لا احنا ندري اذا ماكو كلام احنا شو جايين يعني. شبل والله انا مكان شبل لو غير هذا الموضوع كل تبدون يصير، بس هذا الموضوع تعبت فيه، وهذا الرجال لا اريد احمده صار له من ذاك الوقت لليوم ما نايم نومه، ووصلت حتى عرض. شنو التامره؟ شنو التامره؟ حتى طلايب بينه وبين ال احمد. شنو التامره؟ اعتقد بالله هذا الموضوع الرقم اللي تسولفون به انتم امس كان اكثر منه. ولكن اجت ناس وجا بالميري وجا غيره، وامس المشية ما متوجهه للوحدة، واليوم انا اتخابر بالتسعه على المشية، قلت له ايش عجب اليوم؟ قال للوحدة احنا متعاركين. للوحدة يا عم يا ساده يا اجاويد، ال حميدي ابنهم ظرفة يختلف وقاعد على الحصيرة، واطفاله قاعدين على الحصيرة، واعتداءات بيها ومفردات بيها، فما راضين حتى بال 75، وقعدنا عندها سيد مجهود خادم له. وقوم الاحترام ولا شيء. خادم له. انا اعتمد على ابو ستار، انت ستار حسناوي شبلاوي؟ لا حسناوي. حسناوي. فرق وفرق ويا بن حسن. حسناوي. اي فرق وفرق ويا بن حسن. اكيد اكيد. نص بن حسن. اكيد. احنا انا ابدا ما اضغط عليكم. بالنسبة لابو محمد يصير خال ابوي. انا بديت خوال ابوي. وقلت له ليش مرة عم تعطيني مرة ما اعطيك مرتي. ما رضى يعطيني مرة. لا تحكيها تصوير. لا لا قال اعطيك مرة مستعملة، قلت له عم مستعملة. فانا قلت له عمي لو تعطيني الجماعة انا دائما اميل له. بس شيخنا الكريم ابنك شو اسمه؟ انا ابو حسام. ابو حسام. انت ابن جواد وتقدر تسولف، انا امن اللي جاويد عند اللي جاويد تقبض منه، واللي جاويد لسيادة، بس عمي اكو غير امور. انا خيرتكم وحده من الاثنين. اكو غير امور. انا بخدمتك. انصحكم. انا خيرتكم وحده من الاثنين. وانا اخوكم والكبير الصغير اعتبروني. اخيرتكم وحده من الاثنين. ابو محمد طلعت بقته وثارت وما طلبها لا لبديه. طلبها للمشي. طلب 10. تتخيرون يذبها ابو ستار الحسناوي مو شبلاوي. لو انا ادفعها من عندي، احنا ردنا العشرة الفوقانيات. خمسة وقاعدة خمسة. يدفعونها الشبيل، لو يدفعونها انا ادفعها، وغير هذا ما عندي. لا ناخذ منه نص ونص. ناخذ منه نص ونص. حسام.